سأكتب وأرمي في البحر، سأكتب وأرمي في البحر، سأكتب عن الموتى الذين يحيون من جديد، عن الأموات الذين يولدون معي كل ليلة، عن أمي التي لم ترضعني جفوة البشر، وعن أبي الذي لم يعرف كيف يغري الحليب بالنشوة والمندلين بالضحك. سأكتب عن مشعلي الثورات، عن كحل الصبايا في عيون الشفق، سأكتب وأرمي في البحر، سأكتب عن آدم وحواء، آدم والندم علاقة دموية يخفيها الحرف الأول، وحواء بركة الخليقة تحضن الرمل بساعديها وترضع شفاه المغيب. آه يا أمنا العظيمة، لماذا أنجبت كل هؤلاء الطغاة؟ من أين جئت بهم؟ وفي أي كهف معتم حبلت بهم؟ سأكتب وأرمي في البحر، سأكتب عن الخيانة، تلك التي تباع في السوق وتفسر في فنجان قهوة، سأكتب وأرمي في البحر. من علمك الصمت أيها القرد الهمجي؟ من أعطاك زلة اللسان؟ ومن منحك قفا الطاعة ولذة العصيان؟ من علم المدينة المقاومة؟ ومن منحها الزعفران؟ من حط في باب التاريخ كفن المعلم الأول؟ ومن نهى الريح عن مصادقة السفوح؟ سأكتب عن القبور التي صار لها أبواب ونوافذ، صارت لها عتبات وأنوار، وأتناسى حقي في انبلاج الفجر. سأهذي وأهذي بما لا تعلم الفصول، سأرمي كانون في الربيع وأخيط كمة الشرين بإبرة الصيف، سأحكم على حزيران بالبرد وأغري الخريف بشهر أيار، سأحمل الشتاء في حقيبة تموز وأغير مسار الكلمات. ما الذي عكر صفو المطر؟ ما الذي عكر طعم الثناء على الموت؟ ومن الذي أهدر دم الغصون وباح للغريب بسر النار؟ سأكتب عن البحر بمداد البحر، وأحمل الريح بقميص الريح، أطلق الغيوم في كف السماء، وأجلس تحت ظل الغيمة أنتظر زلة لسان السواد. سأكتب وأكتب، ولن أقيل نفسي من وظيفة الغضب، أيتها الدمى المتحركة، أفيقي من سباتك الأبدي، أفيقي من خدر اللهو والتطريب، أفيقي من غفلة الزمان وألغاز الغريب، أفيقي أيتها السماء من غيبوبة الحرمان، من نقص المناعة ومن زيادة الخمول. خيمة واحدة وتطير، حمام كثير ويموت، أبواب سبعة للرزق يغلقها الشيطان ويفتحها الشيطان، وما لي لبداية البداية من سبيل سوى الخوف، الخوف على الذئاب من الذئاب. وما تلك بيمينك يا ربي؟ تلك قبة الغباء أضعها فوق نقوش الحسرة، أخبئ تحتها عفاريت الصباح وأملأها بتراتيل السحرة، سحر وأدعية وجنازات، فقر بلاء يجر بلاء، أنبياء ترعرع بيننا وما حملنا منهم سوى العصي والبنادق، ورب البيت مصلوبا لا يقاتل أحدا ولا يعانق. إيه يا رب الأرباب، حكمتك العتيقة لم تعد تصلح للطيور ولا للغربان.
سأكتب عن الخوف في صدور الحشرات، عن الجبن في قلب الحجارة، أمد يدي إلى يد الخراب وأمسك نجوما لا تطيع العتمة. من أين تبدأ الحرية يا رب؟ ومن أين تعرف الشعوب راية الريح؟ المسي جسدي يا نسائم الحرية، لم يعد يغريني الورد، فاصنعي لصحرائي صبرا وارف القسوة. يا لخيبة المدن المستلبة حين تعفيها العواصف من رداءة الغبار، امسحي وجهك بالسواد يا محن القبيلة، كم يحن لك الهجاء. سأكتب وأرمي في البحر، ويا قراء الحظ والفناجين، أشيح وجوهكم عما أهذي، فليس من حقكم أن تسمعوا ما يثيره الله في من هذيان الخليقة، ولا أن تفكروا فيما يمكن ولا يجوز في زمان العنكبوت. كل شيء مفضوح، كل شيء مرئي، ولا شيء مفهوم إلا ما يريده البلبل الأصفر، وما يحتاجه الطفل للتأتأة، وما يريده الخفاش في كشف صفحة الكسوف. يا لكسوف الشمس تحت جنح الظلام، تنسل خجلا من وظيفة الحرية، وتعطي خيوطها لتاجر قادم من كلية الحرب. يا لنساء الجزيرة، ابعثن زرقاء اليمامة مجددا، فما حيلة الغراب سوى النواح على حائط الأمل؟ وما للأمل إلا العزاء. سأكتب وأرمي في البحر.